إخواني أخواتي، السلام الله عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته. إخواني المتتبعين، قناة إيموبيلي التازي في واحد العرض جديد ديال واحد الشقة اللي كتواجد في الطابق الثاني في مدينة حد السوالم. بسم الله وتوكلنا على الله. l'entrée ديال الشقة هو هذا. الشقة كتواجد جوج ديال les chambres، الصالون وحمام وكويزينة équipée، placard، جوج ديال les balcons. على يدنا ديال اليسار كنلقاو الصالون، هذا هو الصالون. شقة ممتازة تبارك الله. هذا هو الصالون. هنا عندنا الحمام، الحمام بالرشاشات ديالو كيف ما كتشوفوا معنا، finition ممتاز. الشقة شوكية، جوج les chambres، الصالون، حمام، كويزينة équipée، placard، جوج ديال les balcons. نمشيو la chambre الاول تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. هذا هو البالكو. هنا عندنا البلاكار، هذا هو ال placard، finition ممتاز. ندخلوا la chambre الثاني، البالكو اللي جا داير les chambres تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. هذا هو la chambre الثاني. هنا كنمشيو la cuisine، la cuisine مولاي مجهزة تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. الكويزينه جاهزة، البلاكارات، بلاصة la machine à laver، بلاصة الثلاجة، الفران، المجمر، la hotte، finition رائعة تبارك الله. هنا عندنا واحد البالكو، هنا عندنا بالكو من la cuisine كنخرجوا لهذا البالكو هذا. الشقة جات شوكيه، المساحة ديالها 66 متر مربع، الثمن ديالها كيبقى في 42 مليون قابله للنقاش، 42 مليون قابله للتفاوض. اخواني اخواتي، ما تنساوش تدعموا القناة وديما نجيب لكم الجديد من مدينة حد السوالم. والسلام عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته.